अस्सलाम वालेकुम। आ रहे मिलता आ रहे। जा मिल जा। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह। कैसे हैं? चलना कहते, चलो चलो चलो। हंक्या मतलब हवी हंक्या पड़ेगा। हाँ हाँ sitting there. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والله من أدمن الصلاة والسلام على رسول الله يذهب الهم من قلبه ويغفر ذنبه. وما أكرم العظيم سبحانه وتعالى جعلنا نصلي عليه في كل صلاة. لكن المحبين خاصة في ليلة الجمعة هذه، فالمحبين يا أخي الحبيب ينقطعون عن الناس، وفي ليلة الجمعة لهم أسرار، ولهم أيها الأحباب مناجاة لله بدعائه، ثم ألسنتهم رطبة بذكره، ثم يصلون على من اصطفاه مولاه فجعله خير من وطئ الثرى وسيد ولد آدم بأبيه وأمي عليه الصلاة والسلام. تصلي 1000 اجعلها 2000، تصلي 3 اجعلها 4. الله أكثر والله أكبر وفضل الله لا حد له ولا عد له. يكفي للمصلي على رسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه أن الله يبلغه صلاتك. الله أكبر. تصور اسمك فلان ابن فلان يرفع إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام من أتباعك يا رسول الله، فلان ابن فلان صلى عليك وفلان صلى عليك. من المحروم؟ المحروم اللي ما يرفع في قوائم المصلين على خير الورى صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم صل عليه عدد ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصل عليه ما تعاقب الليل.